انتم الخوت، انتم الدراري، كنقول لكم جيو لهنا، ماشي هي قنت اخر. راه هادي هي المراة مسكينه اللي مشات لها عائلتها كاع كاملة. انتم هي مسكينه المراة. الله يدير شي تاويل تاع الخير. مسكينه مشات لها عائلتها كلها الاخوان. هادشي.